عجبك عجبك على هالتجار، ولك ما خلوا. تفضل معلم. يسلموا ايديك. ما خلوا قمح لا عدس لا برغل، ما خلوا شيء بالسوق، كله عم يخبوه وعم يلعبوا بالاسعار على كيفهم، والناس عم تنكوى بالاسعار. يا ويلهم من الله، يا ويلهم. علي ما علي، ربنا اللي يطلع بكره يا بصحتهم وبعافيتهم يا بحدا من اولادهم. والله عم تحكي مزبوط يا نمس، وهلا شو رح تساوي؟ اتركني انت هلا، بعدين بقول لك شو رح اساوي. خليك انت مع الشباب وانا راح اخطف رجلي لعند ابو النار، شوف شو في اخبار بالحاره، بس كلها قبل لقمتين. شو عليه؟ بسم الله. بسم الله.